اول ظهور للبلوجر هدير عبد الرازق وحقيقه الفيديو المتسرب، وهو في واحده تتصور اصلا مع جوزها بالشكل ده، ويا ترى اصلا جوزها ولا مش جوزها؟ ده غير ايقاف برنامج احمد شوبير واحمد رفعت الجديد، بس المره دي بنت، وقبل حتى ما موضوع احمد رفعت يهدى. ايه اللي بيحصل في مصر؟ جدل كبير على السوشيال ميديا بسبب فيديو متسرب لهدير عبد الرازق البلوجر المثيره للجدل وخوض في عرضها وشرفها، وهي نفسها طلعت وقالت ان الفيديو متسرب غصب عنها، وان اللي كان معاها في الفيديو كان جوزها، وان حياتها اتدمرت بكل معنى الكلمه. انا اهلي اتدمروا وحياتي اتدمرت. انا بعد الجوازه اللي انا اتطلقت منها دي بتاع صاحبي، انا دلوقتي متجوزه، انا اتجوزت ست متجوزه، هتطلق او اتطلقت، بيتي اتخرب. انا بعد ما خرجت من مشكلتي اللي انا كنت فيها انا اتجوزت، بس انا كنتش عايزه برضه اعلن، فانا حاليا حياتي باظت. سواء اتفقت مع المحتوى المهبب اللي كانت بتقدمه هدير او اختلفت معاه، وربنا يهديها ويهدينا، فاحنا ديننا الاسلامي ما بيقولش اصلا اننا نفضحها. يعني ورد مثلا عن سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله عنه انه قال: لو وجدت مؤمنا على فاحشه لسترته بثوبي. طب بلاش سيدنا علي، خلينا في كلام ربنا عز وجل اللي قال في سوره النور: ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره والله يعلم وانتم لا تعلمون. كل لايك وكل شير وكل تعليق بتحطه على اي فيديو بيساعد على انتشاره، وزي ما في صدقه جاريه للاسف في ذنب جاري. فيا ريت ما نتفرجش اصلا على الحاجات دي ولا نخوض اصلا في النوع ده من الكلام، علشان حقيقي عذابه شديد. وعامه النوعيه دي من المحتوى دوري ودورك اننا نمنع انتشارها عن طريق اننا ما نشيرهاش مع اصحابنا وما ننشرهاش وما نعلقش عليها. وتقدر توقف اي نوع من الفيديوهات دي عن طريق عمل بلاغ او ريبورت، ودي طريقته على اليوتيوب. هتدوس على ال3 نقط وتختار اخر اختيار ريبورت او بلاغ، بعد كده بتختار اول اختيار وبتدوس بلاغ. وفي الفيسبوك نفس الفكره، بتدوس على ال3 نقط وبتعمل ريبورت فيديو برودكاست او التبليغ عن الفيديو، واللي هي ثالث اختيار، وبتكمل الخطوات وبتختار تاني اختيار او سادس اختيار. الانستجرام نفس الكلام، ريبورت او بلاغ، وبتختار ثالث اختيار، بعد كده اول اختيار. بعد كده تقدر تخلي الانستجرام ما يعرضش عليك المحتوى ده من اول اختيار، او ادخل على تاني اختيار وكمل التبليغ عن الفيديو. وبكده هتكون عملت اللي عليك وما ساعدتش في نشر حاجه زي دي واخد ذنوب مستمره على كل حد هيشوفها. بالعكس ده انت ممكن توقفها، ووارد جدا اللي منزلها صفحته اصلا تتقفل من كتر البلاغات. احنا مش ربنا وكلنا عايشين بستره، وربنا يهدينا جميعا ويردنا اليه ردا جميلا. خليك واعي وعارف انه وارد جدا يكون مقصود تسريب النوع ده من الفيديوهات في التوقيت ده بالذات عشان نتلهى فيه. فصحصح كده يا فالح وقوم اتوضى وصلي ركعتين وعاهد ربنا ما تكررش الذنب العظيم ده تاني، وربنا يغفر لنا جميعا. ندخل بقى على الخبر التاني، ايقاف برنامج احمد شوبير. شركة المتحدة قررت تنهي التعاقد مع احمد شوبير، وبتأكد ان فوضى الاعلام الرياضي تستحق مواجهة حاسمة، وبتقول انه تعمد اثارة الرأي العام وخالف السياسات التحريرية للمجموعة. ونص البيان كان كالتالي: قرر مجلس إدارة الشركة المتحدة للخدمات الإعلامية بالإجماع وقف البرنامج اللي بيقدمه الأستاذ أحمد شوبير وفقا للتعاقد الإعلامي معه، فإن قرار الوقف يترتب عليه إنهاء التعاقد فورا، حيث إن مخالفة القواعد المهنية وسياسات المحتوى الخاصة بالشركة أمر غير مقبول، فالشركة المتحدة تضع احترام الرأي العام المصري في مقدمة أولوياتها. وأكد مجلس إدارة الشركة المتحدة إن الفوضى في قطاع الإعلام الرياضي تستلزم مواجهة حاسمة حرصا على حق المواطن المصري في إعلام رياضي يحترم الحقيقة ويتوخى الصدق. وتؤكد الشركة المتحدة حرصها على أن تقدم كوادرها إعلام مهني يحترم المشاهد، وأنها لن تتوانى عن ردع كل من يحيد عن المعايير المهنية التي تلتزم بها منذ بداية تأسيسها. كلام جميل، لكن من وجهة نظري مش كفاية. لا إقالة شوبير ولا استقالة دعبس هترجع حق أحمد رفعت. بنتمنى تحقيق كامل وعادل وإجراءات قانونية رادعة لو ثبت فعلا صحة الكلام المتداول عن الظلم اللي وقع على المرحوم أحمد رفعت رحمة الله عليه. وقبل ما تبرد قصة أحمد رفعت، بتظهر قصة مشابهة في أولمبياد باريس لسباق الدراجات 2024 بعد مشاركة شهد سعيد في الأولمبياد رغم تسببها في إصابة زميلتها جنة عليوة بشكل متعمد عشان تخسرها، والإصابة تسببت في قصور وفقدان للذاكرة. والغريب إن بعد ده كله شهد دفعت غرامة 5000 جنيه وهتمثل مصر في أولمبياد باريس 2024. وزارة الرياضة بتقول إنها هتعيد دراسة مشاركة شهد في الأولمبياد، والضحية جنة عليوة بتتوقع خسارة شهد اللي هتمثل مصر عشان مش طبيعي واحدة تزق واحدة من على العجل
العجلة زي ما كلنا شفنا، وربنا يوفقها وتفوز. جدل كبير على السوشيال ميديا على مشاركة شهد واعتراضات كبيرة لدرجة وصف البعض ان مشاركة لاعبة بالاخلاق دي اهانة كبيرة لمصر. واخيرا لو لسه مهتم، ده اسير محرر بيتكلم عن سجن النقب. سجن النقب سجن غوانتنامو، كل إشي لا يتصوره العقل. ولو لسه مهتم، مجلة لانست البريطانية واحدة من أقدم المجلات الطبية في أحدث تقرير ليها بتقول إن عدد الخسائر البشرية الحقيقية في القطاع تجاوز 186 ألف شخص. تخيل 186 ألف شخص ماتوا واستشهدوا، وإحنا في مصر هنستقبل مطربة كندية. الساحل الشمالي يوم 26 يوليو اللي جاي بتدعم اللي ما يتسموا، ووصفت إخواتنا بالإرهابيين، ده غير دعمها للشذوذ. فعلوا هاشتاج إلغاء حفلة بلوندش في الساحل الشمالي، لعل وعسى نقابة الموسيقيين تسمعنا وتلغي الحفلة. دي كانت أهم الأخبار، شاركوني رأيكم في التعليقات، واستمروا في المقاطعة والدعاء علشان الأحداث حاليا في القطاع سيئة بكل معنى الكلمة.